السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أرحب لكم في التعلم اللغة العربية كيف حالكم جميعا؟ أرجو لكم بالخير والعافية. اليوم إن شاء الله سنتعلم عن الموضوع، أحب أسرتي للصف الثاني، ونركز إلى مهارات الكلام. هل مستعدون؟ نعم! يا بنا ايها التلاميذ الاحباء الان هيا ننظر الى الحوار ايها التلاميذ الاحباء الان هيا نشاهد من هذا هذا ابو من هذه هذه ام من هذا هذا اخ من هذه هذه اخت من هذا هذا عم من هذه هذه عمه من هذا هذا جد Man Hazihi Hazihi Jadgatun Ana Ibnun Ana Bintun Hazihi Usroti Wa ektafi bihazal qadar وأسأل الله لي ولكم بالتوفيق والهداية وفهم فهما جيدا في اللغة العربية، نحب اللغة العربية، نحب اللغة العربية، إلى اللقاء، مع السلامة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.